أوقاتكم متابعي طقسكم 24 من الشرق الأوسط في توقعات الحالة الجوية اليوم غد الاثنين، والتي نبدأها معكم أولا بتوقعات الحالة الجوية بشكل عام. كما نلاحظ معكم استقرار تام على الحالة الجوية في مناطق بلاد الشام ومصر والعراق، مع ظهور كميات متفرقة من السحب على الأجزاء الشمالية والشمالية الغربية لمصر وفي جنوب شرق مصر، وفي أجزاء متفرقة من مناطق بلاد الشام، كما تظهر كميات متفرقة من السحب في شمال غرب السعودية. لكن هذه السحب تزداد كمياتها تدريجيا في مناطق وسط السعودية لتتهيأ الفرص لهطول الأمطار المتفرقة التي ربما تترافق ببعض العواصف الرعدية. لكن هذه السحب تصبح أكثر كثافة في جنوب غرب المملكة مع هطول أمطار رعدية ربما تغزر في بعض المناطق، وكذلك الحال في شمال غرب اليمن وغرب وجنوب غرب الأراضي اليمنية. ربما يكون لدينا أمطار قد تغزر في بعض المناطق، وأمطار متفرقة على السواحل الجنوبية لليمن والجنوبية الشرقية لليمن وفي جنوب غرب سلطنة عمان، وتظهر كميات متفرقة من السحب على المناطق الشرقية والجنوبية الشرقية لسلطنة عمان وفي المناطق الجنوبية للسلطنة، وتكون الأجواء مستقرة في بقية مناطق السعودية والخليج العربي. كذلك الحال أجواء مستقرة في مناطق الصومال مع ظهور كميات متفرقة من السحب، وتهطل الأمطار الرعدية في بعض مناطق جيبوتي كما نلاحظ معكم. لكن في مناطق الأراضي السودانية تهطل الأمطار الرعدية الشديدة الغزارة على فترات في جنوب غرب السودان، كما تهطل أيضا الأمطار والتي ربما تغزر أحيانا وتترافق بالعواصف الرعدية في بعض المناطق الجنوبية للأراضي السودانية والجنوبية الشرقية للسودان، وأمطار متفرقة منتظرة في شمال وشمال شرق الأراضي السودانية وربما بعض المناطق الوسطى للسودان، وتكون الأجواء غائمة جزئيا في المناطق الغربية والشمالية الغربية للأراضي السودانية. ننتقل معكم الآن إلى توقعات تراكمي التساقطات المطرية. كما نلاحظ معكم غزارة الأمطار تتركز في جنوب غرب الأراضي السودانية وفي بعض المناطق الجنوبية والجنوبية الشرقية للسودان، وتتراجع فرص الأمطار كلما اتجهنا باتجاه المناطق الوسطى والشمالية للسودان، وأمطار على فترات في شرق السودان. ربما يكون لدينا بعض الزخات المطرية المحدودة على المناطق الجنوبية الشرقية لمصر، وتهطل الأمطار كما ذكرنا المتفرقة في غرب السعودية. لكن هذه الأمطار ربما تكون أكثر غزارة في جنوب غرب المملكة والمناطق الغربية والجنوبية الغربية للأراضي اليمنية. ليس شرط أن تشمل الأمطار كافة المناطق. ودائما أحبتنا الكرام توقعات الأمطار في العواصف الرعدية ربما تكون مغايرة لتوقعات الخرائط، ربما تكون كميات الأمطار في بعض المناطق أكبر بكثير من الكميات الموجودة على الخرائط، وهي طبيعة العواصف الرعدية. لذلك دائما علينا أخذ الحيطة والحذر عند وجود العواصف الرعدية، تجنب مجاري السيول والأودية وأخذ الحيطة والحذر قدر الإمكان. وتهطل الأمطار المتفرقة في جنوب اليمن وفي جنوب شرق اليمن وبعض الأجزاء الجنوبية الغربية لعمان. فيما عدا ذلك تكون الأجواء مستقرة في بقية المناطق. ننتقل معكم الآن إلى توقعات انحراف الحرارة عن المعدل. كما نلاحظ معكم درجات الحرارة تستمر أعلى من المعدل في بلاد الشام والعراق وفي شرق الأراضي المصرية وأجزاء من السواحل الشمالية لمصر. كذلك الحال درجات الحرارة أعلى من المعدل في شمال وشمال شرق السعودية وبعض المناطق الوسطى للسعودية. لكن درجات الحرارة دون المعدل في غرب وجنوب غرب المملكة والمناطق الغربية لليمن، وتكون أعلى من المعدل في جنوب ووسط الأراضي اليمنية، ودون المعدل إلى حول المعدل بقليل في أجزاء من سلطنة عمان ومناطق الإمارات. وتكون درجات الحرارة بمشيئة الله تعالى غدا أعلى من المعدل في شمال شرق السودان وشمال السودان، دون المعدل في وسط السودان، وتكون حول المعدل في جنوب الأراضي السودانية. إذن إلى هنا أحبتنا الكرام نصل معكم إلى ختام هذه النشرة الجوية، والآن إلى بقية الخرائط التوضيحية ليوم الغد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.